تاكلين تمن؟ متت من الجوع يا اخي، يا اخي متت من الجوع. إيه، ما تاكلين تمن، بس تاكلين سلطة وفاكهة، ما تاكلين نميات. ان شاء الله الدواء. حسوني شلون ما ياكل، شلون حلو جسمه حتى يروح الكرش مالته. ماني ماني ولا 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 بدري بدري ماني تفاحة. اي بعد ما تاكلين. اريد بيضة، اريد. ما تاكلين بيضة، بس تاكلين موز، تفاح وزلايط. لا وري. بلي بلي. ولا زلايط ولا شنو ولا. اي اهم شيء ما تاكلين. بدي اكل زلايط وفاكهة. بعد ماكو تمن. مش عارف، متت من الجوع يا اخي، متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن، ما تاكلين نميات، بسكت جيلاتين، ماكو بعد. والله متت من الجوع.